je lis et j'écris. أقرأ وأكتب. السؤال الرابع قال لك écris اكتب une phrase جملة pour répondre لكي تجيب على الأسئلة aux questions. عندك عاطيك سؤال كيقول لك جاوب كمل هذه الجملة هذه باش تكون جاوبتي على السؤال اللي فوق منه. لا في الجملة A ولا في الجملة B. شنو الجملة اش كيقول لك السؤال الاول اش كيقول لك كو فابريك لو بوتيي. هاد لو بوتيي اش كيصنع؟ شنو الحوايج اللي كيصنع لنا هاد لو بوتيي؟ لو بوتيي فابريك يصنع ماذا؟ دي زوبجي اشياء دي زوبجي en argile من الطين. وماذا ايضا؟ باقا لنا البلاصه نزيدو نكملو اي دي زارتيكل de décoration ديال تزيين décoration. السؤال الثاني نشوف شنو كيقول لنا. أين بوز يضع بوز لا بات. أين يضع هو العجينة؟ فين كيحط العجينة؟ كتلاحظوها فوقاش كيحط العجينة؟ واحد الخشبة كيحطها وكيبقى يدورها برجلو من تحت، تبقى الدور هو كيخدم بها بيديه. داكشي علاش قلنا إلي أبيل، يعني راه مرن، عنده بارع في خدمته. il pose la pâte يضع العجينة sur une plaque ronde. sur une plaque ronde دائرية. هو واحد البلاكة دائرية نتوما كيما كتشوفوا هنا مدورة. ندوزو للسؤال 5 اش كيقولنا. entoure la phrase. نشوف entoure كتعرف غدير دائرة على الجملة. entoure la phrase دور على الجملة qui correspond au dessin puis recopie la المناسبة للرسم. هاد الصورة هادي شنو هي الجملة اللي كتناسب هاد الصورة وغنعاود نكتبها. يعني عندك 3 ديال الجمل عاد تكتب الجملة اللي كتناسب هاد الصورة هادي. نقراوهم ونشرحهم. لو بوتيي الخزفي فابريك يصنع دي زوبجي أشياء اون ارجيل من الطين. الجملة الثانية ما نتسرعوش تا نشوف. لو بوتيي الخزفي ميلونج كيخلط الطين لارجيل افيك دو لو كيخلط الطين مع الماء. واش هنا كيخلط الطين مع الماء؟ لا. لا جيغال هي هاد الخشبة هادي اللي كدور. اي اون بلاك روند هي واحد الخشبة دائرية. لا جيغال هي هاد الخشبة الدائرية. إذا فين هي اللي مناسبة؟ واش الخزفي يصنع أشياء من الطين؟ يعني كاين بزاف ديال الأشياء اللي قدام كيصاوبوا. لا، هو خدام كيدور في واحد الحاجة وتحتو هاد لا جيغال دايرة كيوصفوها لنا بأنها سيت اون بلاك روند. إذا اللي صالحة هي هاد الجملة هادي الأخيرة. اش قالنا دورو عليها؟ إذا غندورو عليها ونوليو نروكوبيوها، يعني نقلوها لتحت. غوكوبيي قال لك لا، نقلها. نقولو لا جيغال est une plaque ronde. خشبة دائرية. ندوزو للسؤال 6. قال لك السؤال 6 قال لك غولي اربط لو ديبي البداية دو شاك فراز ديال كل جملة à sa fin بنهايتها. هنا كل جملة غادي نربطوها بالنهاية ديالها. صحيح. نقراوهم بعدا كاملين عاد نحدو فين هي اللي خصها تكون بداية وفين هي اللي خصها تكون نهاية. لو بوتيي اي الخزفي هو ماذا؟ نشوفوها هنا. لو بوتيي فابريك الخزفي يصنع ماذا؟ نشوفوها هنا. لو بوتيي بوز لا بات الخزفي يضع العجينة. دابا هنا غنشوفو سور اون بلاك روند فوق واحد الخشبة دائرية. هنا ان ارتيزان كرياتيف هو حرفي مبدع. وهنا دي زارتيكل دو ديكوراسيون اشياء ديال التزيين. هنا اذا لو بوتيي اي شنو؟ est un artisan créatif. الخزفي هو حرفي مبدع. الجملة الثانية لو بوتيي فابريك يصنع ماذا؟ واش فوق
خشبة دائرية، ولا يصنع أشياء ديال التزيين، يصنع أشياء ديال التزيين. فابريك des articles de décoration. هنا الجملة الأخيرة لو بوتيي بوز لا بات، الخزفي يضع لا بات العجينة فوق واحد الخشبة دائرية. هي شنو سميتها قبيله؟ سميناها لا جيغال، سميتها لا جيغال. واضحة؟ ديال كبار لو مو كي اون ترو بوي écrit la phrase. نشطبوا على الكلمة اللي زايدة، ديك الكلمة اللي زايدة في الجملة ونعاودو نكتبوها هنايا بطبيعة الحال. الجملة شنو كتقول لنا؟ لو بوتيي الخزفي اي دون هو داخل المعمل ديالو. هاد ديالو هو شنو نقولو؟ واش سا ولا سون؟ المعمل راه مذكر، ان اتوليي. سا كنديروها للمؤنث، سون كنديروها للمذكر. مثلا غنقول سي سون ستيلو، هذا قلمه، لان القلم مذكر غنقولو سون ستيلو. مسطره غنقولو سي سا ريغل، سا ريغل هذه مسطرته، لان المسطره مؤنث. سا ريغل. اذا هنا اتوليي راها مذكر، شنو نحتاجو؟ سون ولا سا؟ اذا نحتاجو سون ديال المذكر، هذه غنشطبو عليها. إذا لو بوتيي اي دون سون اتوليي، عقلوا عليها المذكر كنديرو له سون، المؤنث كنديرو لها سا. لو بوتيي اي دون سون اتوليي. نقطة. الجملة اللي موراها اش كتقول؟ il mélange، هو يخلط، كيخلط l'argile الطين avec main اليد. كنقولوا لا مان، اليد مؤنث، لا مان. اذا شنو نعزلوا لها؟ واش سا ولا سون؟ avec sa main. قلنا بان سا كتصلح للمؤنث، سون كتصلح للمذكر. مادام لا مان مؤنث اذا كنختاروا هذه. il mélange، هو يخلط l'argile الطين avec sa main يده. وهكا نكونوا سالينا الصفحة 121 بطبيعة الحال. انتهى.